السيد الفريق أول كان قد تابع يوم أمس عرضا قدمه مدير التمرين قائد اللواء السابع المدرع، تضمن الفكرة العامة ومراحل تنفيذ التمرين الذي يندرج في إطار تنفيذ برنامج تحضير القوات لسنة 2025-2026. وبالميدان الخامس للرمي والمناورات ورفقة قائد الناحية العسكرية الخامسة، تابع السيد الفريق أول عن كثب مجريات التمرين الذي تم تنفيذه في ظروف قريبة من الواقع وفقا للخطة الموضوعة وتماشيا مع الأهداف المسطرة والمتمثلة أساسا في صقل مهارات القادة والأركانات في مجال تحضير وتنظيم الأعمال القتالية والتنسيق بين مختلف القوات، فضلا عن إكساب القادة الميدانيين الخبرة في السيطرة على الوحدات من خلال تعزيز الانسجام والتنسيق والتعاون بين الوحدات والوحدات الفرعية، وتمكين الأطقم من التحكم في منظومات الأسلحة، فضلا عن اختبار الجاهزية العملياتية ومدى قدرة سلسلة الإسناد اللوجستي على ضمان استمرارية تنفيذ الأعمال القتالية والمهام الموكلة في مختلف الظروف. السلام عليكم الاخوان، مرحبا بكم معي في فيديو جديد. اليوم في الفيديو غادي نشوفوا تمرين تكتيكي عهد 2026، تمرين تكتيكي واحد اخر للجيش الجزائري. درنا لكم فيديو اللي قبل هذا التمرين التكتيكي اللي قبل، ومن موراها جا تمرين تكتيكي واحد اخر جوي بحري. ما درناش الاخوان عليه فيديو. دابا الاخوان عهد 2026 تمرين تكتيكي الاخوان واحد اخر قوي بزاف. داكشي الاخوان واحد التناسق اللي كبير بزاف. وكما قلت لكم الفيديو اللي قبل، اصابه الاهداف بدقه عاليه، ودي اهم حاجه في التمرين التكتيكي، يعني خص تكون ما كتزقلش. المهم الاخوان ما نطولش عليكم، تبعنا نحو الفيديو التالي. ما تنساوش اخوان البارطاج ولي لايك باش الفيديو يوصل لعدد كبير من الناس وتشوف القوه ديال الجيش الجزائري. وما تنساوش اخوان الاشتراك. تبعنا اخوان الفيديو. كما شهد هذا التمرين تنفيذ وحدات من القوات الخاصة لعملية إبرار جوي تميزت بالدقة والسرعة.
خليكم معنا الاخوان. الفيديو مازال ما سالش، الفيديو الاخوان مازال طول، مازال تشوفوا فيه العجب الاخوان، لان التمرين التكتيكي الاخوان قوي بزاف. كنت درت لكم الفيديو قبل على التمرين التكتيكي اللي داز، وموراه داروا عاوتاني التمرين التكتيكي بحري جوي تنظن في جيجل، في ولايه جيجل. هذاك ما درتش عليه فيديو. دابا الاخوان عهد 2026 التمرين التكتيكي واحد اخر الاخوان. الجزائر عمرها دارت صراحه 3 تمارين ولا 4 تمارين يعني في ظرف وجيز، يعني تقريبا تنظن على اسبوع او لا 10 ايام كاع بالكثير. درت فيه 3 تمارين تكتيكيه، وكاين درت فيه يعني متنوعه، تمرين تكتيكي عادي وتمرين تكتيكي جوي بحري يعني في البحر. يعني السبب شنو هو الله اعلم، لان كما قلت لكم في الفيديو اللي قبل بان الجزائر كدير تمرين تكتيكي يعني على الاقل واحد 3 شهور 4 شهور بين التمرين والتمرين. كيكونوا جوج تمارين 3 في السنه، ولكن الاخوان دابا كنشوفوا 3 ديال التمارين ومتنوعه وفي ظرف 10 ايام. حنا هي غير اسبوع، حنا قلنا 10 ايام كاع بالكثير. السبب الاخوان ما عرفناش شنو هو، بحال اللي كتستعد لشي حاجه او الله اعلم. بحال واحد السيد عاوتاني قال لي في الكومونتير في الفيديو اللي قبل، كان قال لي بان الجزائر هذه ماشي اسلحه الثقيله ديالها ولات الاسلحه متطوره دي غير عاديه. هادشي دار تنعرفوا بطبيعه الحال ما كاينش شي جيش اللي غادي يبين لك الاسلحه ديالو بالضبط شنو كي دايرين. يعني الجزائر كدير تمارين تكتيكي بالاسلحه متطوره، ولكن ماشي المتطوره كاع، ماشي احسن ما عندها. ما يمكنلاش تبين لك كلشي، ما يمكنلاش تبين لك الخطه ديالها. هادشي دا تنعرفوا. ولكن هاد التمارين التكتيكيه اللي دارت الجزائر يعني دارت بزاف في هاد الايام هادي تبارك الله. ويعني يعني التمارين التكتيكيه اللي قويه بزاف. كنشوفوا يعني الخطه يعني مترتبين مزيان. لان ساعات التنقيح كيكون بيد وحاضر، اصابه اهداف بدقه عاليه. بزاف د الحوايج كنشوفوا الاخوان كما تنقول لكم ديما ما غاديش نفهموهم، ما غاديش نفهموا بالضبط هاد الميساجات هادو، ماشي لان حنايا مواطنين عاديين ما غاديش نفهموا بالضبط، ما غاديش نحلوا الشفره او لا اللغز ديال هاد التمارين. ولكن اللي خدام خدام في العسكر ولا شي عسكري متقاعد، كنت قلت لكم في الفيديو اللي قبل، هو اللي غادي يفهم هادشي هذا مزيان. ولكن حنا كمواطنين كنشوفوا بان هاد التمارين التكتيكيه تمارين اللي قويه بزاف. المهم ما كنشوفوش يعني كنشوفوا اصابه الاهداف بدقه عاليه، كنشوفوا يعني انسجام، كنشوفوا بزاف الامور كنشوفوا يعني كنشوفوها قويه في هاد الفيديوهات هادو. المهم الاخوان ما نطولش لكم، فيديو اخوان اللي واعر بزاف. كملوا معنا الاخوان الفيديو، كنتو عطينا الاخوان اراء لكم في التعليق. ما تنساوش الاخوان بارطاج ولا جميع الاخوان باش الفيديو يوصل لعدد كبير من الناس. كملوا معنا الاخوان الفيديو. تنفيذ هذا التمرين أكد بصورة واضحة القدرة التي تتمتع بها الوحدات المشاركة في مجال التخطيط والتحضير والتنفيذ الناجح للمهام المسندة، وهو ما يشكل نجاحا آخر وثمرة من ثمار التحكم الجيد للأطقم في مختلف الأسلحة والمعدات الحديثة ذات التكنولوجيا المتطورة.
هذا كان فيديو اخوان، نتمنى يكون عجبكم. عطوني اخوان الاراء ديالكم في التعليق كيفاش جاكم التمرين، واش هذا حسن ولا اللي قبل، اولا ديال البحري جوي اللي قبل عاوتاني واش هو اللي حسن. كيفاش جاكم الاخوان التمرين التكتيكي الاخوان بصفه عامه ديال الجيش الجزائري. المهم اخوان ما نطولش لكم، نتمنى يكون عجبكم الفيديو، تهلاو في راسكم، فيديو جاي ان شاء الله.